Health in Jordan, a report. تقرير عن الصحة في الأردن. Health conditions in Jordan are among the best in the Middle East. يعني الظروف الصحية في الأردن هي تعتبر من الأفضل في الشرق الأوسط. This is largely due to the country's commitment to making healthcare for all the top priority. يعني هذا بيرجع بشكل أساسي إلى التزام البلد بجعل الرعاية الصحية هي فوق يعني من أهم الأولويات، أو في أول الأولويات، خلينا نحكي قمة الأولويات. Advances in education، التطورات في التعليم. Economic، الاقتصاد. Conditions، في الظروف التعليمية والاقتصادية. Sanitation، clean water, diet and housing have made our community healthier. يعني بحكي إنه الظروف sanitation هي الصرف الصحي، clean water طبعا sanitation الصرف الصحي لما نحكي اللي هي المجاري، يعني المي النظيفة، الغذاء والإسكان خلوا حياتنا أكتر صحة. هلأ بدي أحكي عن health care centers اللي هي المراكز الصحية. As a result of careful planning، يعني نتيجة للتخطيط الدقيق، the number of healthcare services have been increasing rapidly. يعني عدد خدمات الرعاية الصحية ارتفعت بسرعة over the past years، يعني السنوات الماضية. More than 800 different kind of healthcare centers have been built. يعني بحكي إنه أكثر من 800 مجمع صحي تم بنائها، as well as 188 dental clinics، بالإضافة إلى 188 عيادة أسنان. dental معناها أسنان، يعني dental clinics عيادات الأسنان. In 2012 98% of Jordanian children were fully immunized. يعني 98% من الأطفال الأردنيين تم تطعيمهم بالكامل thanks to immunization team that had been working toward this goal for several years. والفضل يعود إلى فرق التطعيم immunization teams، اللي هي فرق التطعيم اللي كانت تشتغل على هذا الموضوع للعديد من السنوات، إنها تطعم جميع الأطفال. Although there were remote areas of the countries، يعني في بعض المناطق بعيدة، يعني في البلدة، يعني في هيك نائية خلينا نحكي، where people have been without consistent access to electricity and safe water. يعني الناس هدول بالمناطق النائية ما بيكون عندهم وصول مستمر consistent access، اللي هو وصول مستمر للكهرباء والمي الصالحة أو الآمنة. Almost 99% of these countries' population now has access. تقريبا 99% من هدول المناطق النائية، حتى المناطق النائية، السكان عندهم access للخدمات الكهرباء والمي. Hospitals، من ناحية الhospitals، although the country has been focusing mainly on improving its primary healthcare facilities، يعني على الرغم إنها الدولة كانت بتركز بشكل أساسي على تحسين الأولوية الصحية، خدماتها الأولوية الصحية، خدمات الصحة الأولية primary healthcare facilities، it has not neglected its advanced medical facilities. it has not neglect معناها يهمل، ما أهملت اللي هي التطورات في facilities، معناها الخدمات الطبية ما أهملتها. The reputation of Jordanian doctors، يعني سمعة الأطباء الأردنيين has spread in the region، انتشرت في المنطقة. And now many other patients come to Jordan for open heart surgery. يعني في ناس for open heart surgery، في ناس بيجوا من حوالين الأردن لحتى يجروا عمليات قلب مفتوح. In Jordan, the open heart surgery program started in 1970، يعني ب1970
بلشت الأردن تعالج عمليات القلب المفتوح في عمان. هلأ في عنا life expectancy اللي هي متوسط العمر. The life expectancy figures shows that Jordan's healthcare system is successful. يعني أرقام متوسط العمر والفيجرز اللي هي الرسوم البيانية اللي بتوضح متوسط الأعمار في الأردن بتبين إنه فعلا نظام الصحة في الأردن هو نظام ناجح. ليش؟ لأن هذا معناه إنه أرقام متوسط العمر في ازدياد. In 1965 في 1956 the average Jordanian life expectancy was age 50. يعني بحكي في 1965 كان المعدل الأعمار للناس كانت يعني 50. In 2012 this average life expectancy had risen to 73 يعني 73.5 تقريبا ارتفع المتوسط الأعمار. According to UNICEF statistics يعني منظمة الصحة العالمية أعتقد اليونيسف اللي هي إحصائياتهم between 1981 and 1991 يعني خلال 10 أيام بين 1981 و 1991 Jordan's infant mortality rates declined. يعني بحكي إنه متوسط الوفيات معدل الوفيات انخفضت بين الأطفال طبعا خلال دول 10 سنوات more rapidly than anywhere else in the world. يعني بسرعة أكثر من أي مكان في العالم from 70 deaths per 1000 births in 1981 يعني من 70 موتة خلينا نحكي لكل 1000 ميلاد في 1981 to only 32 deaths per 1000 births in 2014. يعني بيحكي إنه كانت عندنا 70 حادثة وفاة تحدث في كل 1000 ولادة بين كل 1000 ولادة، بينما في 2014 صارت 32 حالة وفاة في لكل 1000 حالة ولادة، وهذا رقم كتير منيح. نيجي آخر شيء على conclusion اللي هي الخلاصة، بيحكي the low infant mortality rates as well as the excellent healthcare system يعني انخفاض معدل وفيات الأطفال بالإضافة للخدمات الصحية، نظام الخدمات الصحية الممتاز have been contributing factors to Jordan's healthy population growth. كانوا أشياء عوامل أو عاملان مهمين ومساهمين contributing معناها مساهمين في صحة الأردن، الصحة السكانية الأردنية خلينا نحكي، أو النمو السكاني للأردن الصحي which will result in a strong workforce with economic benefits for the whole country. يعني هذا بيحكي إنه هذا الشيء رح يؤدي أو رح ينتج عنه اللي هي قوة عاملة قوية، workforce اللي هي قوة عاملة with economic benefits يعني بفوائد اقتصادية لجميع المدينة أو البلد. هذا لما نيجي نشوف الأسئلة في عنا what's the title of the report، شو هو عنوان التقرير. Health in Jordan a report. Health in Jordan هذا هو عنوان التقرير. What's the purpose of the subheadings before different sections. في عنا هاي العنوان الفرعية اللي كنا نشوفها قبل كل سيكشن، زي مثلا عندنا الكونكلوجن، الهيلث كير اتسترا، لايف اكسبكتنسي إلى آخره. شو الفائدة منها؟ بيحكي they tell the reader what the section will be about. يعني بيخبروا القارئ، بيهيئوا نفسيا إنه هذا الجزء رح يحكي عن هذا الموضوع. مثلا if it is a very long report they are very useful in helping the reader to find particular piece of information and making the text easier to read. مثلا أنا أجيت بدي أقرأ هذا التقرير، أنا مهتم أعرف عن اللايف إكسبكتنسي، مش مهتم أعرف عن الشغلات التانية، معدل مثلا الصحة شو وضعها في الأردن، كيف شو سمعة الأطباء إلى آخره. أنا بس مهتمة باللايف إكسبكتنسي، بدور بس على عنوان اللايف إكسبكتنسي وبنزل عليه. فهي بتيجي أهمية السب هيدينجز بنسميها.
نحميها. طيب السؤال الثالث what's the link between the introduction and the conclusion؟ شو الرابط ما بين ال introduction اللي هي المقدمة وال conclusion اللي هي الخاتمة؟ طبعا اللينك اللي هي ال health conditions are among the best in the Middle East and advances have made our community healthier. إنه الظروف الصحية هي تعتبر في الأردن من أفضلها في الشرق الأوسط، والتطورات عملت مجتمعاتنا صحية أكتر، ترتبط مع excellent healthcare system and contributed factors to Jordan healthy population growth. هذول إذن الرابطين ما بين الخاتمة والمقدمة. إذن هو بالمقدمة بلش بفكرتين إنه إحنا عنا هيك النظام الصحي وعنا هيك مجتمعاتنا، ولما ختم كمان رجع ربطهم بإنه إحنا عنا health care ممتاز system، وفي عنا factors بتأثر على تكوينة healthy population growth. طيب سؤال 4 is the language formal or informal? how can you tell؟ هل لغة المقال رسمية أم غير رسمية وكيف عرفت ذلك؟ طبعا the language is formal، هي رسمية. ليش؟ لأنه ما في contraction، إنه ما في اختصارات. the sentences are quite long، الجمل شوية طويلة with relative pronouns، يعني مع ضمائر اللي هي الوصل. خلينا نحكي the vocabulary is formal، حتى المصطلحات كمان كانت بشكل رسمي. there are linking expressions such as a result of, according to, although, the statistics include and the form added to formality. برضو الأشياء اللي أدت للformality في التكست اللي هي as a result of, according to, although, statistics included. هاي كلها مصطلحات بتأدي إنه يكون النص شوي formal. في عنا هون السبيكينج بيحكي إنه الظروف الصحية في الأردن هي من الأفضل في مستوى الشرق الأوسط. ليش بتعتقد هذا الحكي صحيح؟ وأعطي أمثلة. طبعا السبب إنه يعني زي ما حكينا في ناس بتيجي لحتى تجري عمليات قلب مفتوح، هاي تعتبر من الأسباب. يعني هذا الشيء من الأمثلة اللي ممكن نعطيها على هاي المجال.